نصور ولا نصور؟ اول ما خارج. السلام الله يبارك. جديد. جديد، جديد يا خويا. بربي ان شاء الله كاين جديد. السعر باطل باطل. prix ب100، tricot ب100,000 ensemble كلش. الله يبارك، الله يبارك. 150,000 خلي زوالي يلبس. ان شاء الله بعدك نهبطوا لكم السلعة، نهبطوا لكم les prix ان شاء الله غير جديد وال solde. prix الارض، prix prix ان شاء الله عند محل جديد ديما جديد. هاي فيديو قصير برك ان شاء الله بعديك نوفقكم بالسلع الجديدة تاعنا. سروال، صباط، tricot، ensemble، واش les modèles واش تحط في راسك تلقى ان شاء الله. جاكيت، تريكو، كلش كاين ان شاء الله. جاكيت حاجة ربي يبارك. 230,000 الله يبارك. هذا من ربي.